يلا دقيقتين بس هجيب. ايه عم نجيب الشاورما عندنا ايه. اعمل عياط شو جماعة. الله اكبر.